اياباه على الباجة، ضايق الباجة انت؟ كذاب، لا صدقه. ولك سكتي، انا جاي اسأله الي. جاوبني اخوي، شبيه الباجة ما عجبتك؟ شبيها قمل؟ لو متعلم على اكلات الكيكية. لك هذا صدق ما يستحي. شوف اقول لك، ترى الباجة مو مثل ما تتصورها، بيها فيتامين سين وراس وعظم، هماتين اذا تريد خوش عظم بيها. دعوف ولا تلح وياه. اذا نعلمه غير دا نعلمه ما يعرفها. يا تقول له على البصل، ترى البصل خوش شغلاته الباجة. اي والله روح ابوي. ادري كان تعلمني، مو جاي اقول له باوع. اسمعني زين، اذا ما تحب الباجة عوفها، انا اكلها، انت بس وصيلي عليها وعود انا اعلمك شلون تاكلها. نمت براسه. ها اخوي ايش قلت؟ صدق تحكي؟ كان شنو الشاقة وياك انا؟ دي وصيلي عليها وشوف اخلي لك وليها مال طشار. اي والله شوف، حتى اسال ذول المطعم اللي بصفنا، شقيت حلقهم. الله يساعد مرتك عليك. كا هي مرتي لو مرتك، صدق لو قالوا. شوف ما عليك من حكيهم، هذول يودونك للباجة ويرجعونك جوعان. والله خوش، جاي تاكلون باجة؟ يلا يلا فضوني، يلا راح يوزعون بنزين.